من الجميل بالمسلم أن يفتتح يومه بالتفويض إلى الله سبحانه وتعالى، والمرء لا يدري ما يعرض له في يومه، وإذا دخل يومه بالتفويض حفظ بإذن الله، كما قال الله سبحانه وتعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، كما قال الله جل وعلا: أليس الله بكاف عبده. فقد روى النسائي في السنن الكبرى من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى فاطمة رضي الله عنها، قال لها: ما يمنعك أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. قال الشوكاني رحمه الله في كتابه تحفة الذاكرين: والحديث من جوامع الكلم، لأن صلاح الشأن كله يتناول جميع أمور الدنيا والآخرة، فلا يفر شيء منها، فيفوز قائل هذا إذا تفضل الله عليه بالإجابة بخيري الدنيا والآخرة،